السلام عليكم. ترددت بزاف والله العظيم باش ندير هاد الفيديو هذا ولا لا سيما كان عندي واحد الانطباع اللي سلبي وخايب بزاف على النسخة الأخيرة من معرض الكتاب، وفي نقاشي مع بعض الأصدقاء والزملاء لقيت أنه عندنا انطباع مشترك سواء كانوا قراء ولا مؤلفين، وربما المعرض في ال5 سنين التالية ديالو كل نسخة كانت كتكون أسوأ من النسخة اللي قبل منها. ربما هذا كيرجع لمجموعة النقاط ولا مجموعة أسباب. أنا نحاول ما أمكن أنني نهضر على بعض النقاط بشكل ارتجالي، تقدر تغيب عليا بعضها اللي تكون عندكم تقدروا تخليوها كذلك في التعليقات. الانطباع الأول المتعلق بالإصدارات. أي واحد كنا كنسولو على العناوين الجديدة ولا العناوين اللي حنا اللي باغينها، كنا كنتفاجئوا أن النسخ مازال ما وصلاتش من مصر، وما عرفناش شنو القيمة ديال المعرض. كنا غادي نسافروا من خارج الرباط حتى عليه وما غاديش نلقاو النسخ اللي حنا جايين على قبلهم، وكيطلبوا منا الانتظار لأيام مقبلة، وكأننا زعما كاين مضطرين أننا نباتوا تما ولا نمشيو نزيدوا علينا حتى مصاريف المبيت ونريسكيو واش النسخ غادي نتوصلوا بها ولا لا. هذا من جهة واحدة أخرى هي الأثمنة. لا يعقل أنك تسول على رواية تلقاها ب150 درهم 200 درهم. أنا بالفعل كنت كنهز الكتاب وكنولي نحطو، فما بالك بالكتابات الفكرية ولا المشاريع الفكرية اللي كان بصح الثمن ديالها طالع. ربما هما عندهم الأسباب ديالهم، أن المساحة في المعرض كان كل سنة كيتزاد الثمن ديال الكراء، ولكن علاش دار المعرض؟ واش نطلعو نشوفو الكتب؟ الذي أعرفه أن أكبر نسبة ديال القراء هي النسبة ديال الفقراء. الفقير هو اللي كيقرا لا باس عليه راه كيشوف جيد الكتاب بدون تعميم طبيعي. بحال كان كنهضر على النسبة الغالبة، الناس اللي عندها مشاريعها اللي خدامتها راه ما كتقراش. هذا من جهة واحدة أخرى هو الأثمنة اللي فعلا كانت الأثمنة غالية بزاف. لا يعقل نشري أنا رواية ب150 درهم 200 درهم، بشحال نشري أنا كتاب محقق، بشحال غادي نشري مشروع فكري. علما أن النسبة الغالبة من القراء عندنا هم الطبقة المسحوقة، الناس اللي عندها السميك ولا أقل من السميك ما كيوفروش كاع. غادي يوفر الناس اللي لاباس عليهم راه كيخدموا عندهم هذوك اللي كيقراو. فإلا ما كانتش مناسبة مثل معرض الكتاب غادي يكونوا فيها تخفيضات وتكون فيها تحفيزات باش الإنسان يقرا ويشري كتوبة، واش حنا غادي نجيو من خارج الرباط باش نشوفوا الكتوبة ونرجعوا؟ لا يمكن. ملاحظة واحدة أخرى هو أنه كاين واحد الإغداق كبير بالروايات. بطبيعة الحال كنهضر على الروايات الاستهلاكية، أنا كذلك قارئ للروايات وطلعت باش ناخذ بعض الروايات ولكن ما لقيتهاش، وكان إغداق بكتب التنمية وكتب ديال الأطفال. وأنا كنظن هذا التركيز على الجانب المادي والبعد المادي، فهمتي؟ ثقافة الاستهلاك، قراءة الاستهلاك ليس إلا مقابل كان واحد التضييق كبير على مجموعة كتابات سواء فكرية سواء ديال بعض الشخصيات. كنظن أنه هذا من الأساليب التقليدية اللي في الأصل أننا خصنا نتجاوزوها، والتعامل مع المفروض ما يكونش بحال هكا. أننا نعطيو الحرية للجميع، والقارئ ولا الشاري اللي طالع على المعرض ولا الزائر يكون عنده مجموعة اختيارات وما يشعرش بالخيبة حتى يوصل لهناك ويكون عنده واحد الانطباع اللي خايب. ربما يفكر ما يجيش مرة واحدة أخرى ولا يفقد الشغف، أنه ما يوليش يتكبد داك العناء كامل باش ما يلقى والو، لأن كل واحد كيجي لذاك المعرض لسبب أو لغاية حسب الاختيارات ديالو ومفاهيمه هو شنو باغي. ملاحظة أخرى هو الجدل اللي رافق حضور بعض الشخصيات بحال حسن الفد، ولا المنع ديال بعض الشخصيات أنها تولج معرض الكتاب. وهذا اللي وقع مع حسن الفد كيفكرني بالإصدار ديال الدحيح قبل سنتين، الجدل اللي رافق الكتاب ديالو في المعرض. وهذا كيرجع كذلك للبنية الذهنية اللي عندنا كنمشي بالثقافة ديال الأبيض والأسود، إما زوين وإما خايب. وأنا بالنسبة لي أن الفرصة هي تتاح للجميع، ديما راه القارئ هو الذي يحكم، وربما ما يعجبك أنت لا يعجبني أنا والعكس بالعكس.
وكلنا نحتاج فرصة اللي ربما لنظهر براعتنا. ما نقال أن حسن الفد لا يجيد الكتابة، وإن كان العمل ديالو ليس بالعمل الإبداعي حسب مستواك، حسب ما تقرأ، حسب مستواك الثقافي، لكن الرجل يستحق فرصة. فهاد الأسلوب ولا محاولة الإقصاء هي راه باش كنظن كدير لك دعاية، حيت الدعاية ليس شرط أنها تكون كلها إيجابية، تقدر تكون هي سلبية في الظاهر ديالها، ولكن هي دعاية، هي إيجابية بالنسبة للشخص ولا المؤلف. وأي كتاب كيدور عليه لغط ولا كيتم المنع من التسويق ديالو، وهذاك هو الكتاب اللي كينجح، وهذاك العمل هو اللي كيقلبوا عليه الناس، وهذا أمر كيشهد به التاريخ. واش نهضر على التضييق اللي كان على بعض دور النشر، خصوصا دور النشر اللي كاينه في كازا اللي مهتمه بالشأن الديني، وكأن نوع من المحاربة الغير مباشرة لهذا النوع من الإصدار، لهذا النوع من الكتابات. وهذا زعما لم يحدث فارقا. أظن أن اللي كيقلب على شي حاجة يقراها راه غادي يقلب عليها. ما كانتش هاد الانطباعات هذه كاملة تكون غلطة، وأنه النسخ المقبلة تكون أرقى وأفضل من أول نسخة بمدينة الرباط، ويتم إعادة النظر في مجموعة أشياء، لا من حيث الإصدارات، لا من حيث الأثمنة، لا من حيث الرعاية. هذا الحدث هذا اللي هو عندنا حدث يتيم، حدث واحد في السنة ينتظره عدد كبير من الناس اللي ما كتقدرش أنها تحصل على إصدارات من خارج المغرب، وكتكون هذه فرصتها الوحيدة. أرجوني تحسن الوضع في باقي النسخ الأخرى، ولو من سيء إلى لا بأس به. لماذا ما تعطيش فرصة لمدن أخرى باش حتى هي تستضيف حدث مثل هذا؟